صدم الوسط الرياضي والعديد المغربي بخبر وفاة اللاعب الدولي المغربي عبد العزيز برادة، الذي توفى عصر اليوم عن عمر 35 عاما بشكل مفاجئ وفقا لوسائل إعلام مغربية محلية. ووفقا للموقع المغربي مراكش بوست، توفى اللاعب الدولي المغربي عبد العزيز برادة الذي تألق في صفوف العديد من الأندية العربية والأوروبية على رأسها باريس سان جيرمان والنصر الإماراتي إثر أزمة قلبية مفاجئة. وكان آخر ظهور للاعب عبد العزيز برادة عبر حسابه الرسمي على موقع تبادل الصور والفيديوهات انستجرام، مشاركته لمقطع فيديو وهو يسجل أحد أهدافه ضمن فرحة كبيرة، إلا أن الأزمة القلبية منعته من استمرار تألقه. واللاعب عبد العزيز برادة هو لاعب كرة قدم مغربي ولد في 19 يونيو 1989. لعب للفريق الثاني لنادي باريس سان جيرمان من العام 2007 وحتى 2011. كان ضمن فريق المنتخب المغربي الأولمبي والمنتخب الوطني المغربي الأول. في 2014 انتقل لنادي أولمبيك مارسيليا قادما من الجزيرة الإماراتي. وفي عام 2016 عاد اللاعب للدوري الخليجي ضمن صفوف نادي النصر ل3 مواسم، خاض 28 مواجهة رفقة المنتخب الوطني الأول المغربي. ولحد هنا نكون وصلنا للفيديو، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو لكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.